اللي حاب يعايدني ويدز لي لامبرجيني، بوجاتي، اي شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اهلا بكم بفيديو دردشاوي بسيط ظريف نحيف كامل تلح. المهم شباب، هسه بهذا الفيديو راح نناقش الالعاب اللي جاية للعراق. خص العراق في الموضوع. بهذا الفيديو راح نناقش الالعاب اللي جاية على القناة ان شاء الله بالمستقبل، واللي هي موجودة حاليا عندي، اللي هي مثلا اول لعبه عندنا Elden Ring، من افضل الالعاب ال Souls اللي نزلت واخذت تقييم افضل لعبه تقريبا. قصتها رهيبة وعالمها رهيب وصعب وفي تحدي جد، يعني التحدي max level، max التحدي يا عيني حبيبي. فحاب اختم هاي اللعبة طبعا باللغة العربيه. ماكو لعبه تنزل على هذه القناة اللي هي قناتكم اذا ما تكون باللغة العربيه، تمام؟ انا مهووس باللغة العربيه. المهم، وعندنا اللعبة الثانية اللي هي Sekiro. لعبة Sekiro هم من لعبة Souls، ومقاتل وسيوف وحرب ووحوش وبوسات وذن السوالف. فاللعبة قصتها أسطورية وحلوة، نعم صعبة ولكن مو عليها. اللعبة اللي بعدها هي Spider-Man Remastered، اللي هي الجزء الأول، وإذا لعبنا الجزء الأول راح نلعب همين Miles النسخة الجزء الثاني. طبعا ما يحتاج كل شوي أذكركم أنه كل الألعاب اللي راح أذكرها أنه هي باللغة العربية. ف Spider-Man Remastered ال graphics مالتها graphics خرافي الى ابعد الحدود، وعندي على PlayStation 5 النسخة الثانيه، مو النسخة الثانية بس يعتبر Spider-Man Miles، ما ادري مكملة القصة او لا. و Spider-Man، شبيه انا، شبيه لساني، وسبايدر مان اللي نزلت على PlayStation 5 اللي هي سبايدر مان 2، نحاول بالمستقبل هم نشتريها ونلعبها. طبعا شباب، احنا حاليا 930 مشترك، اذا وصلنا 1000 فخلاص راح نبلش نختم God of War Ragnarok. هذا الوعد موجود ولحد الان قادم، بس اللعبة بعدنا ما مشتريها. نوصل 1000 مشترك راح اشتريها ونلعبها ان شاء الله. طبعا بالختام يا شباب، عيد ميلادي، yep، اليوم عيد ميلادي اللي هو المصادف يوم 18 شهر 11. فاللي حاب يعايدني ويدز لي لامبرجيني، بوجاتي، اي شيء. عم هسه تسوي like بس وكل شيء ما اريد منكم. شكرا على وجودكم، شكرا على تفاعلكم، واهلا بكم في قناتكم. واللي ما مشترك شباب خليه يشترك، شو منتظر؟ ما عندنا شيء، قاعدين نلعب، ترى اشتراك ببلاش. واذا عندكم العاب ثانية وحابين تقترحوها علي، عندكم خانه التعليقات ترسوها تعليقات. وعندنا طبعا شباب بالمنتدى راح تلقون تصويت على هاي الالعاب اللي حطيتها، فصوتونا اللعبة اللي حابين نبلش بيها. وشباب، شكو لعبه ذكرتها حاليا هي لعبه اسطوريه، ماكو لعبه من ذن اللي ذكرتها اذا مو هي لعبه اسطورية وراها قصة عظيمة وراها gameplay عظيم. فتمام، هنا نكون وصلنا لنهاية المقطع شباب، لا تنسون ال like والاشتراك اذا ما كنت مشترك، و سلام.